مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا البث المباشر المؤلم من مدينة الدار البيضاء. وتنطلب من المغاربة كاملين اللي كيشاهدوا هذا البث المباشر يدعيو مع هذه السيدة ومع هذه البنيته بان الله سبحانه وتعالى ينزل على قلبهم الصبر والسلوان، وان يربط على قلبهم، حيث الفاجعة فعلا والمصيبة كبيرة. اللهم اجرهم في مصيبتهم واخلفهم خيرا منها. ماشي سهل هادشي اللي وقع لهاد الناس، ان الوليد ديالها اللي هو البكر ديالها والزوج ديال هاد البنيته الطفلة اللي حدايا، انها طفله العمر ديالها زيد مواليد 2009، 16 عام، 17 سنة، وحامله. تقريبا ولات باقي ليا 2 سيمانات. بقات لها مسكينه غادي تولي وهاد الوليد ولا هاد البنيته اللي غيتزادوا هما يتامى. ولدو يدور ويشري لولدو. وليد. اه وليد، يدور ويشري ليه، يدور يقول لي كيتسناه ويمشي معايا للطبيب ويخدم عليه بالليل وبالنهار، يعني فرحان. وكيقتلوا فيك، يقولوا عافاكم عافاكم طلقوني، باغي نمشي نشوف ولدي. انا كنطالب بالكاميرا، انا بغيت الكاميرا كاملة. وهذيك الدريه كيفاش خرجات وهي طاقبه من فخادو من اللور، هازه موس وكتقب فيه. انا داروا لي واحد ديالو. هذا تريكو باش مات. داروا لي واحد التشويه في ذاته، في جثة ديالو. واش اللي جاي باغي يضارب هاز parisienne وهاز كرواسه؟ واش اللي جاي باغي يضارب معول على المدار، باغي يهز petit pain ويهز كرواسه، جاي لدارو باغي يفطر؟ لا حول ولا قوه. واش هما يتموا على ولدو باقي كاع ما شافوش. مسكين هاد الوليد غيخرج يتيم من الدنيا. اذا مشاهدينا الكرام، غنعاودوا لكم التفاصيل ديال هذه الجريمة البشعة اللي تشاركوا فيها حسب التصريحات ديال الشهود وحسب الكاميرات ديال المراقبة اللي كيقولوا الناس الشهود اللي كانوا حاضرين. شاركوا فيها ثلاثة ديال الاشخاص، عائلة باكملها قتلات واحد الشاب مغربي العمر ديالو 28 سنه، كيخدم عساس، لا لشيء سوى التفاهات. الروح طاحت على الخوى الخاوي. دائما في مثل هذا النوع من الجرائم كتلقى ان الروح اللي الله سبحانه وتعالى مقدسها. الله سبحانه وتعالى شنو كيقول في كتابه العزيز؟ ومن قتلها كانما قتل الناس جميعا، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق. يعني روح قدسها الله سبحانه وتعالى وعطاها لينا باش حنا ايضا نقدسوها ونحافظوا عليها. كتلقى بعض الاشخاص اللي عندهم واحد النزعة اجراميه كيزهقوا ديك الروح اللي حتى واحد ما عنده الحق انه يزهقها الا اللي خلقها. تيزهقوها على اشياء تافهه، على الخوى الخاوي، على مشاكل اللي من الممكن اننا نتفاداوها، من الممكن الحل ديالها. السيدة كتقول ان المشكل بدا بالولد ديال هذا الشخص اللي مشدود اليوم هو والابن. دابا شوفوا شحال من عائلة دمرات، شوفوا معنا شحال من عائلة دمرات. العائلة اللي تشدات، والعائلة ديال رضا والزوجة ديالو والوليد اللي غيخرج يتيم. شوفوا شحال من عائلة. خدام عليا اللي سرطان. نعم. انا خدام عليا. شنو وقع لبنيه لولدك؟ عفوا، شوفي. ولدي. وغير وقفي التليفون، قطعي. جاي مع الصباح هو والاخ ديالي، جايين جايبين parisienne وجايين. خويا انا كيحق قبل من ال parisienne انه وقع واحد الموقف قبل اللي على قبله ناضت هاد الروينه. نهار السبت ولدهم كيكريسي، الله اعلم، المهم كيهود 2 ديال الليل، 3 ديال الليل، اللي مهود مع 2 ديال الليل، 3 ديال الليل، الا إيه كيكريسي ماطرهم هو ودراري ملتمين. ولدك عساس فجر 2. في فجر 2. هو وخويا هودوا عنده الفجر 2. ناض ولدي، انا تبعهم، قال لهم شوفوا هاد، عرفوه، قال لي شوف يحيى، هاد البلاصة هنايا انا عساس فيها. وقرها. وقرها، ما نبغيش حتى واحد يتكريس هنا، ما نبغي، راني الا شديتك راه غتكون معاك هضره اخرى وراه غنديك للمخزن ربيك، ولكن الا شديتك راه غتكون معاك هضره اخرى. مشى جا هو عند باه، شوفي شنو قال لباه، الله اعلم. قال لي حقا انا كتبارك هذا تبعني رضا، قال لي ما تبقاش تجي. المهم تبعوا رضا وخويا هما اللي تبعوا. هاد الولد شحال عنده من عام؟ واش عنده 20 عام، عنده 19 عام، الله اعلم. وبارك مع 2 ديال الليل، اش تخرج دي انت مع 2؟ كيدخلش هو يوميا، الدري ما كيدخلش يوميا، ديما ما كيدخلش. جاو عندي هضروا معايا، قالوا لي شوفي، قلت لهم انا راه ما غادي قيد ما غيضاربوا. يعني بعد ما وقع لك الواقعة السبت في الليل، جاو عندك نهار الحد. الحد في الليل. في الليل حتى الليل. حتى الليل. ما جاوش بالنهار اللي كاين فيه ولدك. السيدة كاينه، تلاقاو معايا، هضروا معايا وجاو عندي للدار. الاب وولده. تهضر معايا في ليساس الخضراء، الاب الناس كلهم والكاميرات كاينين. جا عندي الاب وولده اللي قتل ولدي، امه واختو اللي قتلت ولدي. ساعة وحنا واقفين تما كيهضروا معايا. اش كيقولوا لك؟ بان ولدك تعدى لهم على ولدهم، ولدهم ما مشاش يسرق وولدك اتهموا بالباطل. قال لي عندك يتضارب معاك، قلت لهم راه ما يتضاربش معاه، راه اصلا راه مهرس من كتفه، راه عنده عملية، راه مهرس من كتفه، راه كيتسنى في مرته تولد، كيجمع باش تولد مرته، عاد بغا يمشي يدير العملية على كتفه. يعني انت عطيتيهم داك النقطة الضعف ديال هما رضا. كانوا خايفين لان عارفين رضا شوية مجهد. عارفين رضا مجهد. قربي حدايا حبيبتي، يعني ما تبعديش، قربي. صافي جيت قلت لهم صافي كونوا يعني حتى واحد ما غيرضى ان واحد الانسان يمشي يسرق له من البلاصة اللي كيعز فيها والناس كيثيقوا فيه ديال الناس. وعنكت انا عماد، قلت له ويلي ترك ولدي. كاينين كاميرات تما فين كاين ولدك؟ فين كاين عساس؟ كاينين الكاميرات، وكاينين الكاميرات ملي مشاو ليهم بماطرهم. صافي هذيك ديال نهار السبت. كاينين، وكاينين الشهود بانهم مشاو ليهم. نعم، لان هذا الولد هذا اللي خلق المشكل حتى هو، وكاين الكاميرات انه مشى يكريسي، راه حتى هو راه متورط. المهم كاينين الكاميرات، وكاينين الكاميرات اللي كانوا واقفين معايا. جيت انا للدار، جات معايا ديك السيدة اللي كتبارك هنا، جيت مع 11:30 للدار. دخلت قلت لهم انا راه باقي ما صليتش العشاء، باركه داويه انا مع السيدة، قالت لي انا باغا نمشي. جات امه وجات الدري الصغير، قالت لي خرجي عند الدواز الزيتونيه، قلت لها قولي يدخل عندي. قالت لي موطور، قلت لها ما كاينش اللي قرب لي. علاش عاودوا جاويك هضرتوا في الزنقة؟ عقب جابت لي الدري الصغير ما كانش معاهم، اللي هو الاصل المشكل. جا عندي قلت لها وليدي عنكتو، قلت لي راك ولدي وراك كنتي باقي صغير وراني هازك بين يديا وراك كلكم ولادنا، قرا ودير شي حاجة اللي تسمع لك زينة وهذا، وبعد على المشاكل. ورضا راه خوك، قال لي شوفي انا راه ما نضاربش انا ورضا. قلت ليه وليدي ما تضاربوش، راه هو ما يتضاربش معاكم، ورضا راه خوكم، راه حنا ولاد الجيران، راه لا نتو ضاربتو راه غيعود واحد قاتل واحد ولا شي حاجة، فين غنوليو؟ اوليدي واش كتعرفوا عليا انا؟ انا ميمتكم سعيدة امكم وانتم انا امكم. الدري ما نبدا نكذب، سلم عليا قال لي صافي خالتي راه مازال غنرجع عندك، مشى. الام ديالو شنو كانت كتقول؟ امو ما بيني وبينها حتى حاجة، امو الله يعمرها دار، من اطيب خلق الله، امو ما باغاش هاد الشيء. وخارجين الله تبارك الله. الراجل والولاد والبنت. شحال والد هو من ولد؟ والد ثلاثة الولاد وبنت. واللي كتكيب بيهم وتكوماندي فيهم هي الدريه، كتكيب بي الاب والدراري وكلشي. الا قالت ليهم ديروا هاد الحاجة ديروها، قالت لهم ما ديروهاش ما يديروهاش. هي اللي مكيب بياهم. مشاو بحالهم. انا قلت لها هذه، قلت لها شوفي، حتى هي كتباركه من اللي جاو، قلت لها انت عندك رضا يتخاصم معاهم. ناض انا راجلي هود عند رضا وهود عند عزيز، قال لي شوف ما تخاصموا مع حتى واحد، ولا جاو ليكم هادشي الحد بالليل، الحد في الليل، ولا جاو ليكم ما تضاربوا معاهم. ما قال لي رضا ترى مهرس من كتفك ومرتك غتولد، ما تضاربوا معاهم والو. عيطوا لهم من المخزن، انا راجلي ما كيبغيش الصداع، عيطوا لهم البوليس. هادشي اللي خصو يدار normalement. عيطوا لهم البوليس، راه البوليس راهم ما عارفين اش غيديروا معاهم. هادشي اللي قال، جا بحالو ولدي بيت عساس هو وخالو. حتى انت هبطتي عنده ياك؟ حتى هي هبطت حتى انت هبطتي عنده في الليل. هبطت عنده. ماش هبطتي عنده؟ هبطت عنده جوية ديك جوج بحال هكاك، كيضحك معايا، كيدوي معايا على الوليد. صافي قال لي سير طلع للدار. صافي قلتي لي على هاد الشيء اذا جاو عند ماما؟ قلت ليه راه جاو عند ماما الزيتونيه. صافي قال لي انا راه ما بيني وبينهم والو. قال لي علاش غنضارب معاهم؟ قال لي اش بيني وبينهم؟ قال لي انا عيبعد مني وقرني، عيبعدوا مني. قال لي انا ما بيني وبينهم والو، يعني ما باغيش يتضارب معاهم، ما فنيتوش انه باغي يتضارب، ولا انسان مسالم وكيسمع في ودنيه وكيزيد وما كيدير حتى شي حاجة، باغي يشوف ولده. صافي عملية وما دارهاش، العملية على يدو ما دارهاش باش يخدم، باش يجمع ولده فرحان. كيقتلوا فيك ويقولوا معافك وما غتلقوني، راني باغي نشوف ولدي. صافي طلعت في حالها، مشى باه، مشات مراتو. نفس الهضرة. بيتين خدامين الليل، عساسين في الليل، الصباح مشى عند با وخوك وخويا الشارع كبير، مشى عندهم با مع 6 ديال الصباح. هو كيقول لك جا انا مع 5:30 ديال الصباح، انا سمعته. فين الكاميرات؟ لا انا راني سمعته، قال لي جانا مع 5:30 تاع الصباح، الفجر معاش، راه مالي الفجر مالي كلشي الناس غيمشيو يصليو. مازال انا راجلي مشى صلى، راجلي انا ما كيفوتوش الفجر، راه يسولوا عليه. حتى صلى الفجر عاد مشى راجلي، انا صلى الفجر وجا صلى روب تقريبا. جيت انا صليت. بركت. انا كنتسنى رضا يجي يدق عليا يقول لي الزيتونيه ديري الويفي، حيت هو كيقول لي الوالدة ولا يقول لي الزيتونيه طلقي لي الويفي تعال تفطري معايا. بعد مرات نفطر معاه، بعد مرات نقول ليه لا وليدي. كنتسنى فيه بركت، درت الدعاء نتسنى في رضا يجي. كان دقوا عليا نجيب وليدي، كنتسنى في ولدي يجي. وانا طلعت عند با قلت لي رضا راه كاع ما جا، باقي لي عنده شي حاجة تيباري، شفت رضا كاع ما جا. وانا كنصلي عاودت الصلاة، عاودت الفجر جوج مرات كنعاودو كنصلي بالتلفه. كنصلي كيبان لي ولدي قدامي، كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كيبان لي ولدي بحال اللي مكفن ومحطوط قدامي. بسم الله الرحمن. شوفي كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكنعاود عاودت الصلاة. ما طاحتش لك في بالك انهم يقدروا يمشيو يهجموا عليه؟ ما طيحش ليا في بالي وما عنديش. ماشي قلتي عارفاهم انهم كيفاش دايرين؟ ما في باليش انا، مع قسما بالله ما حاطه فيهم غادي يغدروا لي ولدي. وهو كيقول لي رضا راه ولدي، راه الزوق كيقول لي رضا راه ولدي، هما راه كيتثبتوا فينا. وانتم عشرة وجيران، جيران ديال واكلين مع بعضياتكم 26 عام، 26 عام حنا جيران واكلين طعام مع بعضياتنا، ناعسين فراش بعضياتنا جيران. طلعت عند با قلت ليه رضا ما جاش عندك، تكون عند قالت باركه عنده شي حاجة، اشنو عنده؟ اش غيكون هذا عند رضا؟ رضا راه خدام دابا يجي. شوفي كون راه ما سالاش بكري ولا باك قال لك انا راني ما عيطت حتى واحد، قال لي كون راه عباك ما مشاش عنده، هو يجيه التليفون. باقي انا داويه معاه صونه التليفون، قالوا لي ولدك راه دار مع ولاد، كان دار مع ولاد رزوق. قال لي تعالي تي كذا راه رضا مدار مع ولاد رزوق. تعرفي الام خرجت كنجري، ملي خرجت ما لقيتش، زعما قال عام ضاربه. خرجت هوايا ما لقيتش ولدي، لقيته هو عند بابو سيري، الباب ديالو راه حداكم، حدانا عند بابو. قال لي شوفي ولدك، قلت له هادشي يا رزوق. قال لي شوفي ولدك اش دار ليا راسي، ضربني بعصا راسي وهرس ليا الباب. قلت له ويلي ياك حنا هضرنا البارح. معاش ديك الساعة تقريبا؟ غنقول لك اختي مع شي 7 الله روب ساعة قتلوه ولا 7 بحال هكا. قتلوه واقف حدا الباب. لا ما قاتلين ولدي انا ضاربين، باقي ما ماتش ولدي انا زعما ضربوه ديك الساعة ضاربينو. انا ما في راسيش كنت عبانه شي ضربه خفيفة. قال لي وين خرج عماد من ورا باه ويقول لي شوفي هذا اللي شارك معاه في الجريمة. شوفي راه ضرب با بالعصا وراني ضربت خالتي الزيتونيه. قلت لي وليدي الله يا وليدي كنعغوتو عليا نديه، انا كنتعب ولدي مضارب معاهم بصح. قلت لي كنعغوتو عليا نديه، وهي تشد مني الدريه بحال هكا تقول لي راكي كتقافقي كترعدي راكي مخلوعه، سيري سيري خالتي. هذا قلت لها غنتبع رضا، ما تخاصمت معاهم ما قلتش متى. ناضوا الجيران اللي كانوا حاضرين عارفين ولدي راه مكرفص، قالوا لي الزيتونيه تبعي ولدك للسبيطار راه ماشي خيط. يعني هاد الناس داروا داك الشيء كله كيدوب هاد البرودة. بهاد البرودة. نضت انايا قلت لباه تعالى ديني الطوموبيل خاسرة، غوت على مالها قلت لها تي رضا فين هو؟ تي معاه غير يخيط. قالت لي لا ماما ما في راسي والو. قلت لها رضا الدار مع رزوق راه ماشي يخيط. تكون معاك هو هنا في الدار؟ هي دارو هنا اللور. قلت لي حتى انا ما كيجيش عندي، كان كيجي عندي مرة من الصباح مرة في العشية، بعد ما تشوفوش على يومين. قلت لها جيبي لي انظريف نمشيو نتبعوا السبيطار. قالت لي انا دابا جاي. يعني هذاك النهار كنتي منتظره يجي عندك؟ هذاك النهار كنت منتظره يجي عندي، يدق عليا عاد كيدق ولا يصوني ليا كيقول لي طلقي لي الويفي، وداير معايا هو على نهار الثلاث غيجيب لي 14000 ريال. عيط ليا قال لي شوفي الوالدة متخمي ما ديري في بالك والو، انا راه عرفت تيباري ما خدامش. يجيب لكم الفطور من الصباح للصباح؟ كيجيب لينا البارزيان معاه، كيعطيه لخواتاتو، يدق على خواتاتو ويعطيه ليهم. الا كنت انا ناعسه الفوق يدق على خواتاتو ويعطيه ليهم. مشيت انايا غدا كنجري، قالت لي هادي راني انا غادي نجيب لك اندريف وغنجي عندك. شوية وهي تعاود تصوني ليا، باقي انا خارجه غاده، قالت لي يا ماما تعالي راه هو كاين في فجر واحد، فجر واحد لتحت. ناض خويا انا ملي فجر جوج، فجر جوج ملي ضاربوا معاه، ملي استدرجوه وجابوه عندهم. ملي ولدي انايا جايب بارزيان كملوا ليه الضرب حداك انا حدا دارك، حدا دارك. ملي خرجوا ولدك كان كيتضرب حدا دارك كنتي ما سايقه اخبار. شدوا خويا وتم غادي بيه، خشى لي هو يا الجنويه الدريه اللي عطاتهم الجنوي، خشى لي معاهم كانوا باقيين يوثقوا بان الدري جا ليهم. ملي استفزوا على الطوموبيل وجا ليه كانوا بيوثقوا، ما عارفينش كاميرا راه كاينه اخرى ديال السيد. اييه ما كتبين انهم جابوه استدرجوه، باغيين يوثقوا بانه هجم عليهم ويصالحوه باش يديو هذاك البوليس. ما كانتش النية ديالهم يقتلوه، الله اعلم. اما الكاميرا لا. اتفاق. أما الكاميرا كاينة ملي تمو غادي. شوفي اتفاق فاطمة الزهراء، اتفاق اختي. واخا جي قربي حدايا. سمعني سمعني فاطمة الزهراء اختي، هذه شهادة الحق. انا دابا 4 ايام دايزين حنايا في الفجر، انا كنسمع من 3 ايام نهار السبت لحد الصباح الحد، حنا 3 ايام حنايا بنات الدرب وهما ولاد الدرب. انا راضي عليا بالثقة حيت ملاك وداك الشيء. انا دايزه وكنسمع تنقول مالكم مالكم، كيقولوا ضاربين مع دار الكبير، مع من؟ مع رضا. والله لا خليناها فيه، والله هذاك اللي هو زعما كتسمعي كيقول هاد الهضرة. عماء يحيى دري الصغير هو سبب المشكل. هاد يحيى اي واحد، شوفي انا وليت كنخاف على ولادي في الدرب. انا انت عارفه انني امراة مطلقه وام حاضنة للدراري، يعني سويسريين ديال الجنسية. انا ولادي دابا وليت كنبرك في داري وخايفة. هاد ال secteur ولا فيه القتيله ولا فيه الاجرام، ولات اي واحد عنده الفلوس يجي يغتصبك في دارك، يقتلك في دارك ويعطي لك الفلوس ويخرج. يعني حنا في هاد الفجر ودوار مرتاح ولينا غاديين ومخلوعين. دوار مرتاح وتا واحد ما مرتاح. مالو اختي والو، ما كاين لا مرتاح لا انا ولدي والو. ملي تم غادي بيه خالو قال لي تعالى، خرج هو رزوق، خرج حل الباب. خليها تكمل لينا عاد غنمشيو عند شوفي تيدويو مع تيتافقوا. يحيى كيدويو مع الدراري، كيدويو مع ولاد الفجر جوج. ما نقدرش نقول لك بدون ذكر الاسماء، انت عارفه ما نقدروش نهضروا على الاسماء. هذوك اللي كانوا ضاربين، وحيت ولد واحد معاهم حمزة مول البيض، الدري الثالث اللي كان هو سبب المشكل هو ويحيى، حيت هما اللي كيخرجوا يديروا السرقة. قالوا والله تنصفيو عليه، مالهم هما؟ شكون هما؟ دار الكبير شكون هما؟ يعني بحال هما زعما بغاو يتحداو ان هاد الناس ماشي ظالمين. انا حيت حضرت الوقت اللي انا لقيت في الدريه كضرب رضا، كون انا دار ماما الزيتونيه ما كنعرفهاش، حيت كنت كنعرفها وشفت خويا كيتضرب، هذاك كنعتبره خويا، كون شتا كيتضرب كنت جيت قلت لها نوضي عتقي غا ولدك. دابا انت la scène اللي حضرتي فيها هي اللقطة الاخرى، la scène اللي حضرت فيها هو انني انا جاية، انت عرفتيني الصباح ما عندي لا راجل لا والو، عندي وليدات انت عارفه باقا صغار، عارفه المشكل. خبز كنمشي نقرا عند مدام بقالي، كنجيب خبيز جايبه لوليداتي باش نديهم للمدرسة. جاية لقيت رزوق شاد رضا كيتقب ليه هنا، كيتقب ليه في كرشو، والدريه كتقبل الريده في رجله. يعني الدريه هي مساهمة، مساهمة، هازه جنوي صغير، هازه جنوي صغير، والاخر هاز جنوي كبيرة، وعماد كيقج في ريضه وهي كتقب ليه في رجله. هما اختي. وفي ال commissariat، انا في ال commissariat مشيت عندو قلت ليه حشومه عليك، قال لي نقتلو ونزيد نقتلو. هذاك هو كيقول قدام الامن، كيقول لهم انا قتلته. باهم كيقول لهم انا قتلته. دابا الخطير ماشي غير هو، قالت لك البنت تصنتي يعني غادي خارجي ولدي غادي بيه خالو، ضرب خويا من ظهره وضرب ولدي، وخوه ولده ضربوا لكتفه، والبنت كتضرب فيه. عباد الله ولدي انا راه تقتل حدايا، ولدي طاح وكيخبطوا فيه، خويا كيشي قال بالحجر، هما كيكاليو كرفصوه، ولدو كيكالي في خويا ما مخليش يوصل، وهما كيكرفصوا فيه تقبوا. لا شتي يا فاطمة الزهراء، انا راه ما كنبغيش نتفكر، ما كنبغيش فاطمة الزهراء، انا راه ما كنبغيش نتفكر، وليت كنبعث فاقه. راه انا ما بقيتش كنقدر نهضر، راه بحيت، انا ما بقيتش قديت نهضر، راه ما بقيتش، راه غادا نموت وغنتسطى وليت داويه بوحدي، وليت داويه بوحدي. انا لا كنت كنطالب، ما كنطالب بحتى حاجة. راه لا شتي ولدي ما تاكلش الزرع، راه وجهو اللي ما مضروبش، وجهو اللي ما مضروبش، ولدو اللي مضروبش، مضروب هنا شي ضربه، شفاء يدك شا ولا لا، شفاء يدك، مضروب القلب، مضروب لهاد الجهة، مضروب هنا، مضروب هنا. تقولي هاد الدري، غتقولي هاد الدري واخا يكون ما عرفتش شنو دار ليهم، نكون ما عرفتش شنو دار ليهم، لو كون جا هرس لي من الباب، هرس لي من الباب نجي نصاوبو ليهم، يمشيو يديو لي الباب. المخزن يتحكم ب 10 سنين ويخدم ب 15 عام ويتحكم ب 20 عام. انايا راضية بالحكم ديال القانون ديالنا، انا كنثق في القضاء ديالنا، تعرف القضاء ديالنا العزيز. هاد السيد هجم عليهم يمشيو مع القانون، يمشيو يدعيوه. ياك البوليس عاد كتعيط لهم كتمو جايين يتجاراو، ياك وماين البوليس كتعيط لهم كيجيو يجريو. كاين ولدك دار خطا كان عليه يعيط لهم البوليس فاش جاو هجموا، وراه على الجوره، راه على الجوره، وولدو غادي يتزاد. وهذه رسالة وعبرة، ما كاين راعي لا الجوره لا ما الجوره. واحد الانسان دار واحد الجرم يكون ولا يجعلو يكون خويا، غنعيط ليه رجال الامن باش ياخذ الجزاء ديالو. انا كيموت قدامي، هو دابا هو راه على الجوره وهما ولاو على قبل داري، وانا يا باركه. كيفاش وقع لها سني جا نزل من الطوموبيل، ملي نزل ملي مشاو باهم اللي غيمشي عندهم، قلت لك باهم اللي مشى عند ولدي استفزوا ليه في ديك منين جينا من التيره. اش قال هو كيقول الوكيل، انا قدامي قال الوكيل جاو داروا لي الشغب كي دايرين الموسيقى وداك الشيء وسكران. الطوموبيل فين؟ شحال بعيدة من دارك؟ 500 متر ولا 600 متر. في راس الزنقة، في راس الدرب، بيناتكم شحال من زنقه. شفت فين؟ علاش مشيتي عنده؟ علاش مشيتي عند ولدي؟ لا تصاب ما مشاش عند ولدي، وجيبوا الشهود يجيبوهم هما، يستدعوا اللي كانوا، ما نستدعوش انا. انا غنقول راه كانوا الشهود، انا ما حاضراش، اللي كانوا يفكوا يستدعوهم ويأدوا اليمين ويشهدوا. الا ما تصابش مشى عند ولدي، الا ما تصابش مشى عند ولدي يا عباد الله، واستفزوا وخلاو ولدي يتبعوا باش يوثقوا لا، لا، فيديو، الناس قالوا لي مشى عنده التير بعيد باش على يوثقوا فيديو عاد يضاربوا معاه. وشوفي ربي ورضات الوالدين والروح عزيزه عند الله، كاينه كاميرا السيد دايرة في دارو، ما عارفيناش كاينه. دابا عاودي لنا شنو وقع من البداية. اليوم قاطع من تما من اللي مشاو عنده. بنت خالتي سمعي، فاش مشيت عند الكوميساريه انا مشيت مع شوية. شوفي انا راني مشيت مشيت مع معاه بلاتي بوحدي، فاطمة وليت زهرة. كنخسر الهضرة، فاطمة زهرة. عمرني ما كنت خسر هضره سولني، وليت كن ومريضه. فاطمة زهرة، فاطمة زهرة، شوفي وهذا الشيء مسجل عند البوليس. فاش مشيت عند الكوميساريه، حيت انا مشيت عندها قلت لها عيطي لخوتك يسلموا راسهم راه غتولي نهار اخر. هي تقول لي، قلت لها حشومه عليك كنتي كضربي فريدة. قالت لي لا انا ما ضربتوش، انا فكيت غا بابا، انا جيت من بابا، شفتيها كضرب. انا شفتها. كاينين الكاميرات شوفي اختي هذيك الكاميرا، اختي شوفي هذه القضية ملعوبه بها، ان جينا دابا في الكاميرا ملعوبه بها، ما بانتش لي، قال لك ما بيناش نهيله، انا كنطالب ونهيله باينة، نهيله اختي. كنتي كاين شي واحد اختي انا انا كانوا ناس انت خاصك طالبين لينا دابا، انت هي فمنا وانت هي دابا حقنا، وحنا طالبين منك وطالبين من محمد السادس والسي الحموشي انه حنا ولينا خايفين على ولادنا. دابا حنا عندنا دراري 5 سنين ولا 10 سنين، ديورنا ولينا كنخافوا اننا نكونوا غاديين نخرجوا. دابا تخيلي انا يمرض لي ولد صغير مع 3 الصباح وانا ما عنديش الراجل، شكون غيمشي؟ ما عندي لا اب لا ام، وانت عارفه الحالة ديالي، انت عارفه قصتي كي غندير. يعني ما ضربوه هربوا. هادو قتاله، هادو قوم قتاله. هي كتقول لهم ندير اللي ندير وما نتشدش، كتقول لهم انا عندي درس صحيح. انا ملي عندها مشيت ناب. لقيت ولدي في واحد الحالة، ما نقولش لقيت ولدي انا يا خويا كان غادي بيه، قلت لك كان غادي بيه للسبيطار، ملي هزو في الطوموبيل غادي للسبيطار سخف، خوك ملي تكرفسوا عليه، ضرباتو الدريه، ضربوا البو، ضربوا الولد، تكرفسوا عليه بواحد الحالة. راه ملي عاودوا لي انا، ملي بداو يعاودوا انا غير الوكيل ملي بدا كيقول لي وجهتي لي طه هنا في الكتف، وجهتي لي هنا، وجهتي لي هنا، انا مابقيتش صبرت، انا مابقيتش صبرت. شي طعنات انا في راسيش ما عارفاهمش، سمعتهم كيقول لي ضربه هنا وضربه هنا وضربه هنا، انا ما بقيتش صبرت. اعترفوا بجوج الاب والابن. الاب والابن اعترفوا، الدريه بحال اللي تعاطفوا معاه، ما بغاوش قالك صيفطوا عائلة. اللي ضرب ولدي، اللي ضرب ولدي، اللي ضرب ولدي. يمشي. اللي حط يدو على ولدي وكان مشارك في الضرب يتعاقب، واللي ما مضارش الدري ما كانش، الدري الصغير ما كانش، انا بريئة منه، ما كانش، ما نحاضركوش. يتعاقب على السرقة وعلى الهجوم. يدبر راسهم هذوك منو المخزن. انا كنطالب بالكاميرا، ما كنطالب بحتى حاجة اخرى، ما بغيت حتى حاجة اخرى، انا بغيت القانون. انا كنطلب من الله ومن سيدنا ومن الحموشي ومن خوتي المغاربة يوقفوا معايا ويجيبوا الكاميرا من الاول، من اللي مشى عند ولدي الطوموبيل، ومن اللي استرجعوا. هذيك اللي بغيتك تعاودي ليا شوف. استدرجوا وجابوا عند بابو وتخاصم معاهم وداروا ليه فيديو، وتم غادي وتبعوه وشدوه، ما كيتعاوش الكاميرا، تبعوه وشدوه وكرفسوه، وكل واحد يضرب منين ما بغى، كل واحد كيضرب منين ما بغى. داروا له وزيعه داروا ليه وزيعه بحال شي باهم تشوفي في الكاميرا عباد الله كيعاودوا لي الناس، انا راني ما حاضراش، انا غادا نموت عباد الله. كيدير لولدي فاطمة الزهراء كيدير لولدي حقوق ويقول لهم ضربوا خطيته في جيبي، راه حشومه، راه ولدي تقتل حدايا، راه هادي اللي غتقتلني، راه هادي اللي غتقتلني. انا مريضه، راه اليوم عندي البرد، خاصني ندوق كديت 160 الف ريال، خاصني ندوق ما مشيتش لها، عندي السرطان فينا الحبيبة. عندي في الثدي، الله سرطان يشافيك الثدي، الحبيبة كنشرب ديالي. الدواء. راه انا اليوم خاصني نمشي ندوق البرا، ما مشيتش، الله ياخذ فيهم الحق، عذبوني وليت كنبات فايقه. وانا ولدي باش غنقول لك فاطمة الزهراء سولي عليه الفجر كامل، الا قال لك الدري مسخوط حتى الرحمة ولي ساسفة marché كريو مع كيبيعوا الشري في لي ساسفة، عنده بلاصة في لي ساسفة. الا قال لك الدري مسخوط، الا قال لك الدري كيصوت والديه، الا قال لك الدري عمره دخل قرعه ديال الشراب للدار، هو بلي الله يعفو عليه، عمره ما دخل لي قرعه ديال الشراب، عمره ما كما قدام باه، عمره ما كما قدام باه. وقول لي شكون ما تخادش هذا الحق اختي، انا نقولها لك، الا ما تخادش هذا الحق اذا كل واحد عنده الفلوس وعنده شي واحد كيعرفو، هذيك ديال باك صاحبي عنده، غيولي اي واحد يتقتل وما يمشي لينا حقنا. البارح في المحكمة ما بقيتش وعيت، ملي خرجت من عند الوكيل ولا ما عرفت النيابة العامة ولا ما بقيتش وعيت، وليت كنغوت في المحكمة. كنغوت كنقول لهم كيفاش غتخرج فين تولدي ثلاثة عباد الله. ولكن انا بلاش نشرح لك الزيتونيه تسمطي، المتابعة في حاله السراح ما كتعنيش البراءة. سمعي لي. غير سمعيني، الانسان اللي تابع في حاله السراح راه ماشي بارئ. عارفين انها غدا لبرا، يعني لا، ما كايناش هاد الهضرة ديال غدا لبرا. انسان متابع في حاله السراح ما عندوش الحق، ما عندوش الحق يخرج. وفاطمة الزهراء كيشدهم على جوانه عباد الله، كيشدهم. انا راه دزت في محكمة، واحد من الطاكسي غير ركب واحد شافر عامين وواش شادين وباقي في تحقيق، ما دار لا بيدو لا بالعود ولا الاخر برية. كيفاش هذه قتل ومشاركة تبقى داخله، يحقوا معاه داخله، يحقق معاه القاضي. سمعتي؟ ما تخرجش في صراح، لكن كاع نقتلوا ونخرجوا في صراح، كاع نقتلوا ونخرجوا في صراح.